عيني هاي القرطاسية، جزاكم الله خير. هاي عائلة الأيتام، عائلة الأيتام. اوقف، خليها بابا، وخر وخر لي هناك. زين، هاي المواد الغذائية، هاي المواد الغذائية، هاي الجنطة. هاي الجنطة. زين، هاي الستريجات، ستريجات اخذت لها بنتك؟ لا والله ما اعطيت. مو هاي جوا الصدرية تنلبس. اي. هذا ستريج بنتك. يلا بابا، يلا بابا. عيني هاي الصدرية. لا بعدني والله. هاي الصدرية الأولى. شوية بابا. دوخر يا عمي، وخر يا بابا، دوخر. هسه انت واقف هنا بالباب شو تسوي؟ هاي عين الصدرية الأولى. هاي الصدرية الثانية. هاي عائلة مال ايتام عيني. وهاي العائلة، وهاي الصدرية الثالثة. اكو عندهن وحدة كبيرة مو؟ تصير؟ يلا هاي الثالثة. خليني اجيب القمصان بعد. عمو انا اريده. شوي يعطيني مجال. عيني هذا القميص الأول، وهذا القميص الثاني، وهذا القميص الثالث. ثلاث قمصان، ثلاث قمصان.